كوكوريدات، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا على خير وبخير وانتم كتشوفوا هاد la vidéo هادي. الا كنتي اول مرة كتشوفي القناة ديالي فمرحبا بك، ما عليك الا تشتركي في القناة وتفعلي زر الجرس باش يوصلك اي جديد على القناه. كيف معوداكم ديما، اي حاجة زوينة كنبيعها اولا كنخدم بها اولا مجربها لراسي كنشاركها معكم، اولا مشيت شي بلاصة زوينة كنصور لكم. المهم ما كنخليكمش بلاش، ضروري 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 من الجديد، كيف ما كانت ديك الحاجة كنصورها معاكم. اليوم غادي نخرجوا من البيع الشراء و les produits اللي كنستعمل وغادي ندخلوا في موضوع اخر لاول مرة اللي غادي نشاركو معكم وغادي نجربو معاكم. منين كنمشيو للشمال كلنا كنكونوا مهتمين بالسلعه ديال الشمال. ملي كنقولوا الشمال يعني طنجة، مارتيل، تطوان، فنيدق، المهم الشمال عامة كنا كنكونوا مهتمين بالسلعه ديالو. ولا مشى شي حد من العائلة ضروري كنوصيو، مشينا حنا ضروري كنتقداو من تما. علاش كنتقداو من تما وعلاش كنوصيو شي حد الا مشى؟ حيت في الشمال كتكون السلعة ديال l'Espagne بزاف، يعني les produits ديال l'Espagne كيكونوا تما كيتباعوا بزاف. اكثرية كناخذوا les chocolats، les biscuits، les boissons، مهم داكشي ديال الكوزينه، مهم بزاف بزاف المواد الغذائية وحتى الحوايج. طبيعة الحال غادي نشارك معكم شي حوايج اللي لقيت الناس تما كيستعملوهم بزاف. ومني مشيت تما، الناس اللي تفرجوا في الفيديو السابق راكم عارفين كنت في تطوان، يعني فاش كنت تما انا براسي يعني خديت منهم وداكشي. وكاين شي حوايج اللي جداد باقي كاع ما جربتهم، بغيت نجربهم معاكم حيت شفت الناس كيستهلكوهم بزاف. ايوا قلت علاش لا ما نديرش لكم هذا الفيديو اللي غادي يكون قصير. يعني المهم ما جبتش بزاف ديال الحوايج، يعني كبداية جبت غير حاجة حاجة من الحاجه، غير شي حوايج اللي قلالين، فهمتي، اللي بانوا ليا ما كاينينش هنا بزاف يعني في الداخل، وقلت علاش لا اللي ما نشاركهمش معكم. داكشي علاش خليكم معايا تعرفوا على هاد المنتوجات اللي جبت اللي غادي نشاركهم معكم، وما غيكونش اخر فيديو. ديما اي حاجة جديدة شفتها، ذقتها، تشهيتها، غنجربها معكم مباشرة كيف العاده. خديت les boissons، خديت شوكولا، خديت les biscuits. مهم هادشي ماشي شي حاجة اللي كثيره، ولكن كبداية غادي نبدا معكم بهادشي ومن بعد غادي نزيد نشارك معكم حوايج اخرين ان شاء الله. صافي، غادي نبدا ب les boissons énergie هما الاولين، وغادي نشوف اول وحده اللي ثارت الانتباه ديالي هي اللي غادي نجربها، وانا غادا معكم وحده بوحده. اول وحده ثارت الانتباه ديالي هي هذه ديال blackberry. هانتوما البنات، بالنسبة سميتها energy drink évolution، ياك؟ وفيهم بزاف، شي 7 ولا 8 ديال الالوان. المهم انا خديت اربعه، خديت خمسه، اربعة من نفس الشكل ووحده مختلفة عليهم. صافي، donc هذه هي اللي ثارت الانتباه ديالي، donc هي الاولى اللي غادي نبداو بها. بسم الله. الريحة طلعت خطيرة. دابا البنات اللي مولفين كياخذوا les boissons d'énergie، كلنا اكثرية كناخذوا Red Bull، حيت Red Bull هي اللي زعما ماركة زوينة وهذا، ولكن المذاق ديالها unique، يعني فيها هذاك الحلاوة في الاول من بعد كترجع بالحموضه. داكشي علاش بغيت ناخذ هاد الماركة هادي ونجرب، حيت بانوا لي فيها بزاف ديال المذاقات وقلت نجربهم، الا كانت حتى هي مزيانه علاش لا، هو كاين البديل. وهذه ما عمرها ما بانت لي هنايا في كازا، يعني ما عمرها بانت لي هنا في الداخل، غالبا غادي تكون غير في الشمال. المهم حتى هي راه ديال l'Espagne. يلا بسم الله. bien sûr ما غاديش نشربهم كاملين حيت غادي نولي غادي ناخذ شوية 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 وغادي ندوق وصافي باش ندوق. بسم الله. ها نتوما شوفوا اللون ديالها كيشهي، اللون ديالها غادي ليها حتى هو موف. بسم الله. واعرة، عرفتي؟ واعرة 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 واعرة. شوفوا انا غادي ندوقهم كاملين وفي الاخر غادي ندير لكم بالترتيب شكون هي احسن وحده. عرفتي البنات فيها واحد المذاق، عرفتي داك مشات لي ديال blackberry، داك الفاكهة اللي فحال التوت هي صغيرة وما جاية ما بين الكحل والموف، عرفتوها؟ عرفتوا علاش كنهضر؟ فيها المذاق ديالها. بنينه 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 البنات، بنينه بزاف صراحه. شوفوا، كناخذ Red Bull، ولكن Red Bull واخا كتشربيها في الاول كتعطيك ديك الحلاوه، في الاخر كتبقى لك المروره هنايا. هذه خطيره، المذاق ديالها زوين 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 زوين، بنينه. دابا غادي نجرب هاد le rouge هادي ديال watermelon و red grape، ديال الدلاح والعنب الاحمر. يا اختي يا ترى لونها كيف؟ ما عرفتش لونها كيفاش داير. بسم الله. red احمر، ويلي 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 ويلي، بشاخه لدام. اصلا شحال زوينة تكونوا كتشربوا ولا كتاكلوا شي حاجة في اللوينات، والله حتى كتفتح لكم الشهيه. بسم الله. وسميتو ما غاديش نشربهم انا اليوم كاملين، واخا غادي ندوق منهم، غنشدهم اختي غنغطيهم نخبيهم في الثلاجة، كل مرة نشرب وحده. بسم الله. ندوق اختي هذه ديال الدلاح والعنب الاحمر. بسم الله. بسم الله. وزوينه، فكرتني في شي فانيد، شي حاجة بحال هكا عندها علاقة بالطفولة، وحق الله العظيم. فواحد المذاق حتى هي زوين، زوينة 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 زوينة، عرفتي بنينه. دابا كتشربيها كتحسي بها بنينه، والله القسم. حتى دابا كنصحكم انكم تجربوها قسما بالله. الحمد لله واعرة. قلت لكم ما عندها. دابا غادي نجرب الصفرة. يا ساره يا ساره، مذاق ديالها كيفاش داير. الصفرة ديال ال pineapple وال coconut، ديال الاناناس يا اختي، وجوز الهند، الكوك. انا متحمسة، انا متحمسة يا البنات. شوفوا داك الضربة اللي في يدي كي كتبان. بسم الله بسم الله. ويلي ريحه الاناناس، ريحتها واعرة، ريحه الاناناس البنات. واو البنات، لاحظت باللي كل وحده دايرين اللون ديالها في نفس المشروب اللي فيها لداخل. شوفوا واو البنات شحال كتشهي. انا متحمسة متحمسة متحمسة. بسم الله. انا غير كندوق. هادي البنات مذاقها غادي شوية لل Red Bull، غير هادي منسمه بالكوك. هادي فيها مذاق الكوك مجهد، بحال تقولي Red Bull فيها الكوك مجهد. هادي واعرة حتى هي. الاولين لا، الاولين حلوين وفيهم كل وحده فيها المذاق ديالها. هادي بحال تقولي Red Bull زائد الكوك، هادي حتى هي زوينة. دابا البنات غادي نجربوا هاد ال rose ديال strawberry، ديال ال fraise. هادي الاولى موف، الحمراء، الصفراء، هادي rose. يلا يا اختي شوفوا هاد ال rose. صراحة صافي خديت منهم غير 4، خديت الموف والحمراء والصفراء وال rose. كانوا باقيين شي 3 الوان ولا 2 اخرين بعد الزرقاء، كانت بانت لي الزرقاء ما خديتهاش، والخضراء ما خديتهمش صراحة. هادو اللي شهوني اختي خديتهم، مرة اخرى غناخذهم كاملين. يلا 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 نشوفوا. انا متحمسة متحمسة متحمسة. في نظرك ما تكون la couleur ديال ال boisson في نفس la couleur ديال ال canette؟ ما يمكنش البنات. شوفوا اللوينات كيحمسوا وكيشهيو. انا بعدا ما عرفتش، انا دابا كنهضر بهذه الطريقة هذه حيت حمقوني اصلا، انا شهوني في الشوفه قسما بالله. وسميتو اكثرية قلت لكم كنشرب ال boisson الاخرى فاش كنكون هكا عندي شي عمل، شي خدمه، ولا عارفه راسي غادي ندير واحد المجهود اللي كبير. صراحة كينفعوا والله، كيعطيوك واحد الطاقه، يعني كيعاونوك انك تقدري تسهري، تقدري فهمتي تزيدي شوية في الخدمة ديالك، في المجهود ديالك. وصافي اختي، ناخذ stock نجيبو نحطو في الثلاجه. وينو علالون كاع ما شميت ريحتها. انا راه ضروري كنشم الماكله، و surtout هذه كتشهي. بسم الله. هادي مذاقها بحال شي مصاصه دايبه. شوفوا مع هي زرقاء وفيها مذاق ال fraise، داك ال fraise مع هاد الزروقيه جاني بحال شي ما تخيلي عقلك كيفاش كيتخيل هداك الشيء، جاتني بحال شي مصاصه دايبه وحق الله العظيم. بلاتي، كاين مذاق ال fraise ولكن مصاصه دايبه حتى هي كاينه، ما تقولوش ليا. مزيونه مزيانه، دايزه دايزه. donc سالينا الاولين ديال energy drink Evolution. دابا غادي نجرب هاد الماركة اللي خديت منها غير وحده، حتى هي كان فيها le choix، كنت شفت فيها وحده في ال orange وهذه. مهم هذه اللي شوية ثارت انتباهي وهي اللي خديت، ها هي Prime، هذه ديال Tropical Punch. المهم نجربوها. هذه فيها 300 ml، هادو كاع ما شفنا، هادو فيهم 250 ml. OK، ريحة اسبرو، والله ريحة الدواء ديال الراس. يا الله يا اختي، ما عرفتش اش من لون يكون فيها. ويلي فيها تا لون اختي، هانتي transparent. ندوزو لمرحلة التذوق. بسم الله. والله ما كنت بالله، عرفتي شنو طرطقت لي الحلاقم. البنات فيها واحد المذاق، ولكن شنو هو داك المذاق والله ما عرفتو. بحال اللي كتشربي فنيده تاع الراس، بحال اللي كتشربي شي دواء ديال الراس و حامضه كطرطق هنا. هادي لا، هادي ما عجبتنيش البنات. هادي عقلوا عليها، هادي تجربه فاشلة بحال علمني الله والله القسم. داك l'orange ديالها ما فهمتي في الشوفه ما طربتنيش، قلت غناخذ وحده ونجربها، عجبتني غنبقى ناخذ منها، حيت هادي كبر من هادو. هادي راه فيها شحال قلنا 330، donc هادي لا علاقة، خايبة، ما عجبتنيش ما عجبتنيش ما عجبتنيش. دابا غادي ندوزو لهادو اللي متحمسة لهم انا بزاف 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 بزاف. هادو ديما كتاخذهم اختي وكتبقى تشكرهم ليا، كيعجبوني. وهادي هي اكثر هي كتاخذ هادي piña colada، هادي راه معروفة، هادي اختي راه معروفة هاد piña colada، يعني الناس كيشربوها وداك الشيء زوينة، هاد المشروب زوين. وفاش مشيت انا لقيت piña colada ولقيت mojito، donc خديتهم بجوج باش نجربهم بجوج. اختي كتشكر ليا هادي ما عمرها ما خداتها ولا ما عرفتش خداتها وما عجباتهاش، وانا دابا اختي بغيت نجرب معاكم. شوفوا هادي ديال الاناناس، بحال نقولوا اناناس مصفي، فيها ريحه الاناناس. بسم الله. كثرت من المشروبات. بسم الله. بعدا مشيت شربت الماء عاد جيت باش ما يتخلطوش ليا المذاقات. بسم الله. انا ماشي كندوق، انا حتى كنكمل الكاس. زوينة زوينة، فيها مذاق الاناناس مجهد والحلاوه، حلو، زوينه. okay زوينه. دابا غادي نجربوا هاد موخيتو ليمون بالنعناع ونشوفوا كيفاش داير. الريحة ديالو فيها النعناع بزاف، مغاديش نكثر. بسم الله. لا ما عجبتنيش. الناس اللي عندهم مع النعناع تقدر تعجبهم هادي. بحال شديتي مناضه بيبسي، بحال خديتي بيبسي ودرتي فيها النعناع، هذا هو المذاق ديالها. الصراحة ما عجبتنيش. وحق اختي هاجر عندك الحق، اختي عندها الحق. قالت لي ما تاخديهاش، ولكن لا ضروري انا باغا نجرب، علاش خديتها؟ donc هذه لا ما عجبتنيش، هاي عقلوا عليها. موخيتو بالنعناع، ليمون بالنعناع، ليمون بالنعناع خايبة. ديال الاناناس زوينة دايزه، فيها غير le goût ديال الاناناس حلو. مازال كنتاكد من المذاق، لا علاقة. حتى هي زيديها على برايم مذاق ديال الدواء ديال الراس. donc non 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 non. جربوا هذه ماروخه الاصلية، حتى هي اسبانية. هذه على قبلها كنمشيو للشمال اختي باش نتقداو les chocolats، كناخذوها غير هي. والفرق كبير بينها وبين هذيك اللي كدور هنايا يعني في المدن الداخلية، لا علاقة. des fois كتلقاي مكتوبة ماريجا يعني باي ولا ماريخه. مهم هذه هي ماروخه الاصلية، هي هذه اختي صنع اسباني. ها هي شوها اصلية 100%. ولكن هذه راه ما يمكنش، هذه ما غاديش نقول لكم ما ضايقاهاش، بالعكس فين ما كنمشي كنجيب منها حيت كتعجبني. لا علاقة مع اللي كتباع هنا. انتم غادي تشوفوا ديال هنايا فحال تقولي كتاكلي غير العجينة. شوفوا البنات، شوفوا كيفاش عامرة باللوز. لا علاقة مع اللي كتباع هنايا في الداخل. كيف قلت لكم غير العجينة. شوفوا هذه ما شاء الله، شوفوا كيفاش دايرة، كلها لوز، كلها لوز، زاز لوز. هذه هي ماروخه الاصلية البنات صراحة. بسم الله. بنينه بنينه. شوف هادي كتحسي براسك كتاكلي شوكولا وكلها عامرة باللوز، حيت ماروخه هي اللوز. انا ما عنديش مع les chocolats بزاف، ولكن هادي تطربني صراحة. شوف donc هادي كنصحكم بها. هذيك اللي كدور عندنا هنا راه ماشي ماروخه الاصلية. سيري اختي للشمال، حنا اصلا كنمشيو للشمال على قبل ماروخه. ايوا بنينه بنينه البنات. واعرة. غادي ندوق هاد فريسة ولا فريزه، حتى هي ديال الاسبان. هاد الباستا هادي غادي ندوقها ونشوفوا كيفاش دايرة حتى هي المذاق ديالها. حجم اقتصادي يعني عائلي، الوليدات اللي كيحماقوا على les biscuits على الباستا. المهم انا كنشارك معكم هذا الشيء. كاين الناس اللي كتبغي تعرف، كتمشي شي بلاصة كتبغي غير تعرف شنو تاخذ، ولكن ما عندهاش فكرة على المذاق ولا على هادي ولا على هادي. داكشي علاش من اليوم اي حاجة جديدة غادي ندوقها ولا هادي غادي نتقدى وندير وناخذ باش نشارك معاكم. بسم الله. بنينه الصراحة، بنينه بنينه، فيها مذاق fraise، باستا مقرمشه زوينة. ها هي عقلوا عليها. اصلا هذه خديتها على قبل بنتي، كتعجبها الباستا، داكشي علاش ما نقدرش نكمل حيت كثرت يا اختي، كثرت من الحلاوة. ومازال غادي نشارك معكم هادشي. هادي فريزه حتى هي زوينة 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 زوينة. فاش كنت كنتقدى شفت هاد البسكوي سميتو ماريا، وانا نتذكر الطفولة والصغر. الا تعقلوا على داك البسكوي اللي كان بدرهم ما عرفت ب10 ريال، كان سميتو ماريا. donc une fois جات عيني في هاد البسكوي هذا تفكرت هذاك البسكوي، حتى هو ديال l'Espagne، ها هو سميتو ماريا. وصافي قلت ناخذو وندوقو ونشوف واش عنده داك الطعم ديال الصغر ولا غير نفس السمية. ها هو ماريا ماريا ماريا. ايه لا هذا فيلم، عقلت على داك الفيلم ديال وغرايب ماريا ماريا ماريا. ويلي داك الايام كان كيبان لينا داك الفيلم راه شي حاجة، هو راه كان حامض. بسم الله. تقرميشه بعدا، في مذاق ديال القمح بنين صراحة. بنين بنين. ها هو والله ما شفتها، ها هي فيه دوك ال ciboulette، يعني فيه القمح والله في مذاقه وبنين. انا هاد البسكوي كيحمقوني، ناخذهم مع اتاي ولا مع الحليب ولا مع القهوة، المهم ندوزهم بشي حاجة كيزيدوا يا اختي بنانو. اما هكا كيجي شوية ناشف كيلصق في الفم، ولكن بنين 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 الوليدات، كنصحكم به حتى هو. في الاخر غادي نرقم لكم داكشي كامل شنو اللي OK واللي ماشي OK. دابا غادي نجرب هاد البسكوي ديال لوفيتا، صراحة شهاني، هزيتو حتى هو نجربو معاكم باش لا بان ليا فيها يا اختي هاد الفرامبواز ويشهيني. بسم الله. ها نتوما les biscuits هكا، وقيلا بحال نشوفو، شفتو بحال بسم الله. كحمق. شوفوا ماشي، واو شفتوا الداخل فيه بحال confiture ديال فرامبواز، وهو التحت رطب بحال كيكة وفوق منها شوكولا وبيناتهم confiture ديال فرامبواز. بنين عجبني. لوفيتا I love you، واعر. تاتا كثرت من الحلاوة. ما بقاش بزاف، ما بقاش بزاف، انا ما بغيتش نكثر. هاد فيليبينو هذا عمري ما دقتو، هذا ما عمري ما دقتو، قلت علاش لا حتى هو ناخذو وندوقو معاك. هاني اختي déjà خدات واحد ديال فرامبواز، فيه فرامبواز ودقتو وعجبني، وانا خديت هذا. ها هما حتى هما كيجيو بسكوي هكا. كاين واحد عند مول الحانوت ولكن وقيلا سميتو فيليبو ولا ما عرفت شنو، ولكن هذا ماشي فحالو، هذا فيليبينو. بسم الله. واو بنين بنين، عرفتي شنو هي بنين؟ واعر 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 البنات، هذا خطير. شوفوا كي داير، فيها chocolat blanc من الداخل، فيه بحال مذاق الشوكولا مع الكافي، ومن برا هاد الشوكولا معها Nestlé، مذاق بنين بنين البنات، واعر واعر واعر، كنصحكم به. هاد les tartelettes حتى هما شهاوني، كاين هكا الصفر وواحد ال couleur اخرى، وهاد الموف، هاد الموف هي اللي شهاتني، donc هي اللي غادي نشاركها معكم. بسم الله. بسم الله. واو، شوفوا. بسم الله. حتى هو بنين، بسكوي في شوكولا، في مذاق ديال الكاكاو و noisette، بنين مزيان. غادي ندوق هاد البسكوي ديال La Casa del Cookies. يلا انا متحمسة، وعرفتي انا بنات ما عنديش مع الحلاوة بزاف، حاجة فاش كتعجبني كتكون كتستحق الاعجاب، ما نكذبش عليكم. يا هذا الدق دق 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 البنات، ها نتوما شوفوا كيفاش داير كوكيز. ناخذ شي وحده مهرسه. بسم الله. شوفوا كوكيز وقت منه شوكولا داخل، ça va. عرفتي هذا كيفاش داير البنات؟ بحال هذوك les biscuits اللي كيتباعوا لداخل فيهم بحال التمر، بحال هكاك نفس المذاق. واخر حاجة finito finito، غندوقو هاد المارشميلو اللي حتى هما ديال l'Espagne. انا صراحة ما عنديش معاهم، هادو كانوا من الاختيار ديال بنتي، ايوا صافي حتى هما ندوقهم معاكم، حتى هما ندوقوهم. بسم الله. هانتوما مارشميلو وسط منها بحال confiture. ندوق. بسم الله. لا انا ما عنديش معاهم، ما هادي الخريبيقه. بالنسبة للدراري الصغار كيعجبوهم، انا ما كيعجبونيش، ولكن مذاقهم بنين صراحة. عرفتي علاش؟ فيهم مذاق ديال les fraises، وفيهم هاد ال confiture الوسط حتى هو زايدهم بنه زوين. بنتي عندك الذوق. et voilà كبيدات، ها هما les biscuits اللي دقنا، les chocolats، les boissons. صراحة ال boisson numéro 1 اللي عجباتني الموف هي الاولى، الثانية الحمراء، الثالثة الصفراء، والرابعة اللي هي ال rose. هادو بالترتيب. وهاد برايم هاري صراحة لا علاقة، ما عجباتنيش. بالنسبة لهاد piña colada عجباتني piña colada وما عجباتنيش موخيتو، يعني عجباتني ديال الاناناس وما عجباتنيش ديال الليمون بالنعناع صراحة. شوكولا ماروخه 100% عجباتني، واعرة top. ماريا زوين، بنين زوين ويصلح للدراري الصغار حيت فيه هذاك القمح. فريزه حتى هو باستا فنه، الناس اللي كيحماقوا على الباستا. لوفيتا هاد البسكوي هذا ديال الفرامبواز غزال، فيليبينو كيحمق يعني زوين. هادو يعني نفس المرتبة. المرتبة الاخيرة عندنا مهم، عندنا ورا هاد الشيء les tartelettes، وراهم هاد la Casa ديال الكوكيز هو الاخر صراحة، هو اللي ما عجبنيش. هاد البسكوي هذا ما عجبنيش صراحة، يعني عادي ماشي شي حاجة اللي واو. مارشميلو خلاص راه كيعجب للدراري الصغار، المهم بنين. اخر حاجة عجبتني هنا هي هادي وهذا، هادشي هادي وهذا وهذا. اما هادشي كامل زوين وعجبني. يلا كبيدات، الفيديو الماجي ان شاء الله تكون شي تجربه اخرى. هذه غير بدايه، مازال مازال. الا بغيتو تسولوني على شي حاجة ولا بغيتوني نجرب معكم شي حاجه، ما عليكم الا تكتبوها في les commentaires. ونتمنى يكون فيديو خفيف ظريف على قلوبكم. bye bye.